خلينا نبدأ بده. عندنا كمان ده، دي ماجيك كيبورد للجهاز الماك، لأن في ناس كتير جدا كلمتني عن المشاكل اللي بتحصل في البيترفلاي كيبورد اللي بتنزل في الماك برو دلوقتي، فحبيت ان انا نستخدم ماجيك كيبورد. فتعالى نعمل انبوكسنج ليها كده مع بعض ونشوفها عاملة ازاي. مفيش حاجة في العلبة هنا. طيب نطلع الكيبورد. طيب نجرب كده نكتب عليها. جميلة جدا، الماتيريال بتاعتها ماتيريال محترمة. هنا عندنا المدخل بتاع الشاحن بتاع الكيبورد. عندنا هنا يوزر مانوال بتاعتها او جايدز، حاجات زي كده، سيرتيفيكيشن. طيب تجربة الكتابة عليها بدأنا فانكشن كيز. ماجيكال ماوس. واو، ده الماوس. شكله لذيذ جدا، برضه بيتشحن من هنا. كمان عندنا باورولوجي يعني ده زي الدوكر بالظبط للماك، علشان طبعا مداخل الماك كلها USB-C، فمحتاج طبعا المداخل التانية دي علشان خاطر. فهو انا بيقول ان احنا عنده هنا الكارت اللي هو بتاع الايثرنت، وعنده 5 جيجا بايت، ده USB، ده USB، وده عنده مايكرو SD، وعنده هنا مدخل اللي هو الباور بتاع الجهاز، فاست تشارج، وعنده اللي هو كارت الفيجا، مدخل كارت الفيجا، و HDMI، وال3.5 لسه معاه. شوف هنا ده تايب سي. المفروض تايب سي ده المفروض ان هو عندنا هنا ده HDMI، ده USB 2، ده بتاع الباور تايب سي. وفي هنا USB 3. بعد كده عندنا هنا ال SD كارد، المايكرو والبيك، وعندنا هنا ده الايثرنت، وعندنا ده كارت الفيجا، وهنا 3.5.